أهلا بيكم. معاكم مهندسة الديكور مها هيكل، وحلقتنا النهاردة هي زيارة لمشروع من مشاريع أماكن انتيريورز في كومباوند ماونتن فيو. المشروع عبارة عن مطبخ ألترا مودرن مع سفرة أمريكان كونتري ستايل بفينش روستيك. هنتفرج الأول على أوضة السفرة وبعدها هنتفرج على المطبخ. خليكم معايا. مشروعنا النهاردة هو أوضة سفرة بالطراز الريفي مفتوحة على مطبخ. الطراز الريفي بيتميز بالبساطة والدفء والاعتماد على الخشب السميك كعنصر أساسي اللي بيحسسنا بالصلابة والقوة. وده بيظهر من خلال الأرجل السميكة للسفرة والخطوط البسيطة في التصميم. القرصة زي ما احنا شايفين من ألواح خشب البيتش باين المسيف على لونه. الخشب بدون معالجة عشان يأكد لنا النمط الريفي اللي من أبرز مميزاته الأسطح الخشنة، يعني استخدام الخشب أو الحجر أو أي خامة طبيعية بنستخدمها زي ما هي من غير معالجة. وحدة البوفيه مصنوعة من نفس القرصة، وباقي الوحدة فينتج في أرو شروازيه بنفس فينش ترابيزة السفرة. اختيار السجادة كان موفق جدا من حيث اللون والتصميم. أما قماش الكراسي اخترناه من خامة الشينيل الخشنة بلمسته البدائية. التوجه دلوقتي بقى أكتر للدمج ما بين الستايل الريفي أو الكونتري مع الستايل المودرن اللي بيدينا شكل جديد في الديكور. وهنطبق ده في مطبخنا النهاردة. زي ما احنا شايفين المطبخ ألترا مودرن مفتوح على الكونتري دايننج روم. المطبخ زي ما احنا شايفين عبارة عن وحدتين في الكورنر واخدين شكل حرف L. أما في نص المطبخ هنلاقي كاونتر عالي من خشب ال HPL بنفس لون وملمس الخشب الطبيعي، وتحته آيلاند. الآيلاند من جرانيت بياترا جراي اللي هنستغلها كترابيزة عمل ووحدة تخزين زي ما هنشوف. الظرف العلوية من خشب ال HPL بنفس لون وملمس الخشب البارز. أما الوحدات السفلية فهي من اللون الأبيض، وطعمنا الظرف بكام ضرفة من الزجاج الفيمي الأسود. كل أجهزة المطبخ برضو من اللون الأسود الفيمي عشان تليق مع ألوان وتصميم المطبخ. ظرف الزجاج عبارة عن فريم من الألمنيوم الأسود وعليها ألواح زجاج فيمي أسود.
هنا مطبقية فوق الحوض، والمطبخ كله هاندلس يعني بدون مقابض. قرصة المطبخ والتجاليد كلها من البياترا جراي، وتحت الوحدات العلوية زودنا وحدات ليد للإضاءة. تحت الكاونتر استغلينا وحدة الايلاند وعملنا فيها وحدات للتخزين. ودي كانت جولتنا النهاردة مع المطبخ المودرن والسفرة الامريكان كانتري ستايل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، وما تنسوش السبسكرايب عشان توصل لكم كل فيديوهاتي الجديدة. شكرا لمتابعتكم، مع السلامة.